يا مرحبا وأهلا وسهلا فيكم، إن شاء الله تكونوا بخير وإنتوا عم تحضروا هذا الفيديو. اليوم رح نحضر مع بعض رولات الدجاج بالخضار، وصفة سهلة وسريعة التحضير. خليكم معي لنشوف طريقة تحضيرها. بمقلاية على النار رح نضيف زيت نباتي، ورح نحتاج لفلفل بعدة ألوان وبصل قطعته لشرائح بهاي الطريقة. بعد ما حمى الزيت رح نضيفهم ونقلبهم مع بعض. البهارات: فلفل أسود، بابريكا، كمون، بودرة البصل، بودرة الثوم، أوريغانو، معلقة صغيرة من كل نوع. وطبعا هاي الكمية بنستخدمها بكل مراحل الطبخة. رح نخلطهم كلهم مع بعض. رح نضيف منهم على الخضار ورشة ملح. وبنتركن على نار هادية لحتى تدبل الخضار. بهالوقت هذا رح نحضر الدجاج. رح نحتاج لفيليه دجاج، وقطعت كل قطعة لشريحتين بهاي الطريقة مثل ما شايفين. بالبداية رح نحط على لوح التقطيع ستريتش نايلون ونحط الدجاج، وبنرجع منضيف فوق ستريتش نايلون. هلأ رح نحاول ندقهم بهذا الشكل بأي أداة متوفرة عندكم. رح نشيل النايلون ونضيف البهارات اللي حضرناها بالبداية، والملح، ونضيف البهارات على الجهتين. هلأ دبلت معنا الخضار. رح نرفعهم عن النار ونحطهم بطبق. رح ناخد كمية من الخضار ونوزعها على الدجاج. ومنلفها بهاي الطريقة مثل ما شايفين، ومنكفي الكمية كلها بنفس الطريقة. بعد ما خلصنا لف الدجاج رح نفرد على الطاولة نايلون، ومنحط قطعة من الرولات ومنحاول نشدها بهاي الطريقة لحتى تكون متماسكة. بنمسكها من الطرفين ومنلفها بهاي الطريقة مثل ما شايفين لحتى ما تفلت وتضل مشدودة. ومنكفي البقية بنفس الطريقة.
بعد ما خلصنا تغليفهم راح نحطهم بالفريزر لمدة نص ساعة. وهون بعد نص ساعة طلعتهم من الفريزر. هلا راح نغلفهم بالبقسماط. راح نحتاج لطحين وحبتين بيض وبقسماط. وراح نضيف لهم من البهارات اللي استخدمناها بالبداية. وملح. وبنخلطهم مع بعض. هلا راح نفتح الرولات. أول شي بنحطهم بالطحين. وبعدين بالبيض. آخر الشي بالبقسماط. ومنكمل بقية الكمية بنفس الطريقة. هلأ رح ننتقل لمرحلة القلي. رح أحطهم بالقلاية الهوائية، وفيكن تقلوهم بزيت غزير على حسب الرغبة. حطيت على درجة حرارة 200 و25 دقيقة. منبخ القلاية بشوية زيت. ورح نضيف الدجاج. ومنبخهم كمان بشوية زيت. وهلأ منشغلها. وهون بعد مرور 10 دقايق رح نقلبهم على الجهة التانية. ومنبخهم بشوية زيت. وبنرجع نشغلها. وهون بعد مرور 15 دقيقة صاروا جاهزين. راح نشيلهم ونحطهم على لوح التقطيع. هلا بعد ما بردوا شوي رح نقطعهم بهاي الطريقة. شوفوا كيف الدجاج مستوي من جوا، وألوان الخضار جدا شهي.
وهيك بعد ما قطعتن صار الطبق جاهز. وأنا حضرت مسبقا بطاطس مقلية وسلطة وتشكيلة من الصوصات على حسب الرغبة. ولهون بتكون خلصت وصفتنا لليوم. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد أنا بنزله.